الصفيحة ما أحلاها أو اللحمة بعجين، صفيحة بالدجاج أو لحمة بعجين بالدجاج. طلع السلام عليكم. محتارة ومالك عرفانة شو بدك تساوي أكل، مالك إلا نساوي الصفيحة أو اللحمة بعجين. أكلة طيبة كتير ورح تعجبكم كتير. تعالوا لنشوف الفيديو. عندي 3 كاسات مي بيطلعوا 450 غرام. هاي أول كاسة. معلقة كبيرة خميرة بيطلعوا 10 غرامات، ما بنكتر خميرة. 20 غرام سكر بيطلعوا معلقة وشوي. مضبوط مشان يتفاعلوا مع بعض. بعد 10 دقائق الخمير صار عندي جاهز، حطيت المي والسكر والخميرة. هلا عندي كيلو طحين بيطلعوا 10 كاسات. بسم الله. معلقة صغيرة من الملح. بدي اعجنهم على العجانة اسرع لي، انتم بتنعجن معكم على الايد بكل سهولة. حسب الطحين اللي عندكم بتحطوا له مي، انا ضفتهم نص كاسة مي. وهلا عندي 30 غرام من الزيت بيطلعوا تقريبا شي 3 معالق، بحطهم اخر شي مشان تنعمل عجينة. شوف ما شاء الله شلون طلعت. هي عجينة الصفيحة او اللحمة بعجين، شايفين ما احلاها؟ هيك بدها تكون. هلا بخليها تقريبا شي 10 دقائق، بغطيها وبخليها 10 دقائق. عندي كيلو صدور دجاج فرمته عند اللحام ناعم. هلا بدي اقسمهم بالنص. بدي اخذ النص الاول بدي يساوي لحمة بعجين بالخضار، والنص الثاني بدي يساوي لحمة بعجين باللبن ودبس الرمان. هاي النص بنقيم النص على جنب. عندي 3 بندورات، قشرت القشرة تبعهم وحطيتهم على المصفاية، عصرتهم مزبوط، نزلت المي تبعهم وهلا بحطهم فوقهم. بسم الله. كمان عندي بصلتين فرمتهم ناعم وحطيتهم على المصفاية وعصرتهم. اهم شيء تعصروا كل شيء مي فيهم. بسم الله. هاي الاكلة بتاكل بصل منيح. حبة فليفلة حمراء نعمتها ناعم كمان بنزلها. بسم الله. حبة فليفلة خضراء كمان بنزلها فوق منه. معلقة كبيرة من دبس البندورة كمان بنزلها فوق. نص معلقة صغيرة من الفليفلة الحارة كمان بحطها فوق. معلقة صغيرة من الملح. عندي 100 غرام من اللية دهن الخروف، يعني بتعطي طعمة كتير كتير طيبة. بسم الله. هاي النص حطيتهم شي 100 غرام. هلا بدعكهم وبقلبهم مزبوط. هاي الأكلة غرامة الفلفل الأسود. هاي فلفل أسود ما شاء الله ريحتها بتجنن بتشهي. هلا بدي بلش بالتتبيلة الثانية. هاي نص كيلو صدور حطيناهم، وهلا بحط لهم اللية، طبعا شي 100 غرام لية، 4 معالق من اللبن، بحط لها دبس الرمان تقريبا شي 3 معالق. عندي 4 بصلات فرمتهم ناعم وعصرتهم مزبوط من المي. هلا بنزلهم فوق الدجاج، طبعا الدجاج بياكل بصل اكثر من اللحمه سبحان الله. هلا بنزلهم فوقهم. بسم الله. معلقه فلفل، معلقه صغيره من الملح، معلقه كبيره من السبع بهارات بتعطيها طعمه خيال للحمه بعجين. وهلا بخلطهم. بسم الله ما شاء الله. شوفوا لي هالعجينه ما احلاها ما شاء الله. بسم الله. هلا بنطالعها. بسم الله. عجينه غير شكل، حتعجبكم كثير باذن الله. طبعا انا عم اقطعها على 30 غرام تقريبا. بسم الله. هلا بكوبجهم وبحطهم هون. قطعتهم وكوبجتهم طلعوا عندي تقريبا شي 60 قرص. هلا بغطيهم تقريبا شي ربع ساعة وببلش فيهم. اخذت اول عجينة من عندي بعد ما ريحتهم ربع ساعة. بسم الله. ببلش بقى بشوبك فيها. طبعا انا قاصة العجينة قصة صغيرة عشان بدي الحبة قد ما فيني بدي رقق بالقرص. شايفين القرص؟ كمان بدي رقق فيه. كل ما كان رقيق كل ما اطيب بالاكل. سبحان الله. تقريبا هيك. بعد ما خلصنا الكمية هلا جهزتهم بدي اخذهم على فرن على حرارة عنا، يعني فوتة طلعة. بسم الله. لا تقلي ريجيم ولا تقلي دايت ولا تقلي نباتي. تعال شوف هالشوفة بعدين بتحكم على حالك. شوف الصبيحات ما شاء الله تبارك الله، والله العظيم شيء بشهي يا زلمه. شوف ما احلاهم ما شاء الله. شوف العجينة خزة
وهون اللحم بعجين اللي احنا سويناه بالخضار، نكهته وريحته شي بجنن. وهدول الصفيحات ما شاء الله طلعوا معنا مرتبين مرتبين. وصفة غير شكل، ووصفة رح تعجبكم كتير. شوف ما شاء الله، ليك على الشوفة ما شاء الله تبارك الله. يعني هالوصفة هي رح تدعوا لي عليها إن شاء الله. لا تنسوني بالدعم، جربوها وما بتندموا. يعطيكم العافية.